الأشخاص الطيبين هم أكثر الناس حساسية، وهم أكثر ناس يتعرضون للأذى بسبب طيبة قلوبهم. وفي كثير من الناس من يعتقد أن طيبة القلب ضعف أو شيء سلبي، لكن الواقع أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يدخل الجنة أقوام أفئدتهم مثل أفئدة الطير، يعني أفئدتهم مثل أفئدة الطير من شدة رقة قلوبهم وطيبتها. تجدهم يبكون على أقل شيء ويضحكون على أبسط شيء، ودائما مسامحون للناس، ولا في قلوبهم حقد ولا حسد تجاههم. قال صلى الله عليه وسلم: حرم على النار كل هين لين سهل قريب من الناس. وإذا كان قلبك طيبا فلا تندم بسبب المحيط الذي حولك الذي لا يقدر حنيتك، لكن ابشر بالخير، فالنبي صلى الله عليه وسلم يبشرك بالجنة بسبب طيبة قلبك.